السلام عليكم اخوتي حبايبي، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فيديو جديد، نهار جديد، ما بقى والو اخوتي على غدا. والله الا متحمس باغي نتفرج اخوتي الديربي ديال غدا، ان شاء الله تشوفوا التيفوات وان شاء الله تخرج سلامات. هذا ما كان. يلا الدراري، اليوم غادي عندنا غادي نشوفوا the 12 player في واحد القعدة و craquage. ما عرفت فين هاد البلاصة هادي، يمكن في باب الواد. باب الواد هادي. دابا هاد البلاصة هاديك je pense انها ديال المولوديه، حيت مكتوبة فيها MCA في الدروج، فهمتي؟ يلا الدراري، غادي ندخلوا نستكشفوا هاد الجمهور هذا وشنو كيوجد قبل المباراة وشوفوا الاهازيج وداك الشيء، يا سلام. يلا الدراري، باش ما نطولش عليكم، الا كنتي اول مرة كتشاهدني ما تنساش دير داك الاشتراك، شي j'aime، شي commentaire زوين. نلاقاو ال intro. كما العادة the 12 player بالابيض، فهمتيني؟ هاد التوجيدات هادي باب الواد الدراري. هاد البلاصة هادي محسوبة على المولوديه يمكن. دابا هادشي هذا راه غير التوجيدات، هادشي هذا راه غير كيوجدوا ال terrain وبقوة الحماس اللي الناس باغا تعيش ديك اللحظة قبل الماتش كاع، قبل الماتش يديروا craquage هما. والدراري هنا راهم لاعبين كرة في ال terrain هذا، راهم ناشطين نعاس. والحكومة ما تخلعناش في وسط الحومة، بحال راك تسمع داك الصوت بحال راك في ال terrain. صراحة الدراري 12 بالرجولة واعرين واعرين واعرين، عندك ما تقول عليهم. شو على العقلية صح. والسيد راه مازال دابا راه غير تدريبات، هادي راه غير فهمتيني، كيوجدوا. بعدا سعدات اللي ساكنين هنايا راهم مستمتعين اخويا معاهم. لكن الخايبة الا كان شي واحد فهمتيني من الغرايب ساكن هنايا يمرض، تجي صعيبة شي شوية. ما قلناش منين، فهمتيني، قلنا الغارم ما عرفناش شكون الغارم، كاينين بزاف تبارك الله. مولوديه عندها بزاف د العديان وبزاف د الخوت. نمشي للحومه نعمر راسي. ودابا بحال راهم لاعبين اصاحبي، والله الا بحال راهم لاعبين. الناس كتفرج، الناس شغل كتستمتع بهاد الديكور هذا اخويا. تحياتي تحياتي بالرجل. صافي لاف. يلا خوتي، كانت معنا 12 player في القعدة. واش من قعدة اخويا هذا اخويا، راك الناس نساو روحهم، فهمتيني، صحابهم راهم في ال terrain، فهمتيني، يعني بقاو غادي. تحياتي العز. هذا هو. هذا هو ال support، فهمتيني؟ بنادم برا ال terrain وخارج داخل ال terrain، المهم ديما ديما في القلب. هذا ما كان. يلا الدراري، باش ما نطولش عليكم، الا كنتي اول مرة كتشاهدني ما تنساش دير داك الاشتراك، شي j'aime، شي commentaire زوين. نتلاقاو في فيديو الجاي.